مرحبا توفيق، كيفك؟ هلا دانا، كيفك؟ الحمد لله تمام. عندي سؤال لك، ليش برأيك كثير مهم انه احنا نشارك ب Big Five هالسنة؟ لانه نحن كنا عم نشوف انه سنة عن سنة عم يكون في لقاء كبير مع عدد من الشركات المحلية والعالمية، وبالاضافة لهذا الشيء بيمكن الشركات تتعرف على ventures بشكل اكبر. تمام، شكرا كثير. Yeah.